السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحرب بین امریکہ و ایران قد بلغت نارها الى مصفات النفط في المملكة العربية السعودية۔ أعلنت شركة أرامكو السعودية الرسمية للنفط يوم الاثنين إغلاق مصفات رأس التنورة بعد هجومات بالطائرة المسيرة. أن وزارة الدفاع السعودية قالت إن قواتها أسقطت طائرة مسيرة كانت في تقترب من المصفات. وأعلن الناطق الرسمي باسم القوات المسلحة السعودية هذا البيان عبر وكالة الأنباء السعودية الرسمية. وتعد هذا المصفات من أكبر المصافي في المملكة العربية السعودية، ويمكنها تكرير 550 ألف برميل من النفط الخام يوميا. صرح أحد المسؤولين أنه تم إغلاق مصفات رأس تنورة التابعة لآرامكو احتياطا. وأضاف المسؤول أن الوضع تحت السيطرة وقد تمت السيطرة على النار.